كده يلا. هي ماشي في جو كده يا ولاد. الشرطة جت اهي، الشرطة جت اهي، الشرطة جت اهي. مش عارف اطلع اقول لكم ايه. بدايه كلامنا كده خلونا نصلي على النبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ورجعنا لكم فيديو جديد، بس فيديو النهارده مش كوميدي بقى ولا هنضحك ولا هنطلع نكشف مقلب بتاع حد ولا نطلع نتريق على حد. فيديو النهارده زي ما بطلع كده كل فتره اعمل لكم فيديو مأساوي زي الفيديو ده. يعني كل مره بنقول ان شاء الله هتكون اخر مره. احنا بنطلع كل فتره، هي مش كل فتره، هي كل ثواني ممكن بيحصل جريمه زي كده. بس انا في العموم ما بحبش اطلع اتكلم على حاجات كتيره زي دي، لان انا بتعب نفسيا وبزهق. الواحد في الاول مثلا ممكن يكون كان شاب او كان لسه صغير فكانش فاهم. دلوقتي قد ايه انا فهمت الجريمه دي بشعه ازاي. يعني انا واحد لسه في بدايه جوازي، ولو ربنا كرمني مثلا ببنوته ولا ربنا يجيبه حلو، بس لو ربنا كرمني ببنوته حرفيا انا هبقى خايف اطلعها من باب الشقه بسبب الحوادث اللي الواحد بيشوفها. يعني مثلا الحادثه زي اللي بنتكلم عليها النهارده دي اكبر جريمه بشعه انا ممكن اتكلم عليها في حياتي. بنت عمرها 8 سنين، مامتها يعني مش هنقول من الناس الغلابه، مامتها بتطلع تشقى على اكل عيشها. يعني مامتها طالعه بتبيع في سوق خضار من العاشر من رمضان. يعني ست زي ما نقول زي اي ست، ومش ست وبس، دي ست ب100 راجل اللي هي بتطلع تاكل عيش في السوق بتاع العاشر من رمضان. بنتها قالت لها يا ماما انا عايزه اخش الحمام. ده مش حاجه عيب ان هي بنت 8 سنين تبقى مع مامتها بتاكل عيش في السوق وتبقى محتاجه تعمل حاجه زي كده. كلنا بنحتاج كده في اي وقت وفي اي لحظه. فمامتها يا عيني بدون اي حذر وبدون اي خوف وقالت لها يا ماما في جامع هناك كده روحي قضي فيه حاجتك وتعالي. يعني مفيش قلق ان بنت 8 سنين تخش تعمل حاجه زي كده في جامع. يعني متخيلين بيت ربنا. وكمان يعني سيبوكم من ده كله، ده كمان في نهار رمضان، وبيقولوا لك كمان ان البنت كانت صايمه. يعني بجد ربنا يعينها وربنا يجيب لها حقها بجد. يعني دخلت الجامع، خلونا نشوف الجامع مع بعض. يعني زي ما انتم شايفين هو ده الجامع. حد من الاخوات اللي صوروا الجامع ده حمام من على الجنب هنا من بره، وهو حمام خارجي يعني. هوريه لكم حالا دلوقتي، خليكم معايا. الحمام هناك اهو يا جماعه. اول باب اللي عندكم ده اللي في وشكم ده، هو ده اول باب ده. فهي راحت تعمل حاجه زي كده في الجامع اللي هي كلنا بنعمل حاجه زي كده. فخلاص يعني عايزين نخش التواليت او عايزين نخش الحمام، ده شيء غصب. وداخله اعمل حاجه زي كده في جامع بيت ربنا في نهار رمضان والناس كلها صايمه. يجي بقى الشخص المتوحش ده، ومش هنقول عليه شخص، ده مش بني ادم، ده مش تفكير بني ادم زيه وزينا والكلام ده كله. شاب ايه ده؟ شيطان عنده 36 سنة على ما اعتقد زي ما الناس ما بتقول. ما تعرفش بقى كان شارب ولا ما تعرفش ده عقليته ايه ولا بيفكر ازاي. يوم شايفها وهي داخله التواليت او الحمام بتاع الجامع ويخش ويقفل الباب وراها. طبعا على ما فهمت ان الجامع ده الحمام اللي كان فيه حمام عمومي. يعني الحمام ده على ما اعتقد بره الجامع، يعني هو معمول الباب بتاعه بره الجامع علشان مثلا لو حد في السوق او حد محتاج يعمل حاجه زي كده ما يتكسفش وهو داخل الحمام، فيقدر يخش الحمام ده عن طريق الباب الخارجي للجامع. فهو يشوفها وهي داخله، فهل يسكت؟ يخش وراها ويقفل الباب وراهم ويعمل حاجات محدش متخيلها. يعني طب ازاي جه في دماغك حاجه زي كده مع بنت 8 سنين؟ ده يعني حتى ولا هنقول بقى جسمها مغري ولا هنقول فيها حاجه لفتت نظره ولا ده تفكير شيطان. ده حتى الشيطان ما يفكرش كده. ازاي يعني طفله عندها 8 سنين وصورتها قدامكم دلوقتي هي دوكوا شفتوها، بجد طفله زي القمر. يعني احنا يعني اي حد يتمنى طفله زي القمر زي كده، ومفيش حاجه مغريه في جسمها ان هو تخليه يفكر انه يخش وراها الحمام او يعمل حاجه زي كده. يعني زي ما تقول هتك عرضها خالص، بهدل الدنيا وبهدل البنت. والبنت طبعا من كتر ما اللي حصل فيها ما قدرتش تسكت وصوتت. والظاهر زي ما بيقولوا كده لما صوتت في مجموعه من الشباب سمعوا الصوت ده، فعملوا ايه؟ جريوا على الحمام او راحوا يشوفوا ايه الصوت ده جاي منين. ما هو سوق، يعني حوالين الجامع اصلا في سوق، في ناس. يعني دي حاجه ربنا بعتها للبنت ان الشباب دول
يلحقوها او يسمعوا صوتها. يعني انا مش عارف، يعني بجد كرم ربنا علينا كبير جدا ان هم يلحقوها في اللحظه دي. بيقولوا ان هم دخلوا فتحوا الباب لقوه كاتم صوتها، والله اعلم بقى لو هم ما كانوش لحقوها كانوا عمل فيها ايه. هي عماله تصوت، دخلوا لقوه كاتم صوتها. يعني لو كانوا اتاخروا 10 دقايق ولا حاجه الله اعلم كان ممكن يعمل فيها ايه ولا يرميها فين، زي الجرائم اللي احنا بنسمع عنها كتير، اللي انا ما اتكلمتش عنها اصلا عشان ما بحبش اتكلم عن الجرائم اللي زي دي. فالحمد لله لحقوها. وطبعا مسكوا الشيطان ده، مش هنقول عليه راجل ولا شاب، ده مسكوا الشيطان ده ادوا له محترمه جدا جدا. وبجد يعني دي اكتر حاجه فرحتني، ان احنا فينا ناس لسه بخير، فينا ناس لسه بتلحق عرض الناس غيرها، فينا ناس يعني كويسين. نحاول ان احنا نقول نخاف على حريمنا او عرضنا لو هم موجودين. فالحمد لله يعني. وده الفيديو طبعا اللي الناس مسكوا فيه الشيطان ده وكانوا بيضربوه. تعالوا نشوفه مع بعض كده سريعا ونرجع تاني. ماشي في جو كده يا ولاد. انت مش جو مش بعد ما شفنا الفيديو بتاع الاهالي اللي هم ماسكين الشيطان ده بيضربوه، ظهر فيديو تاني برضو اللي هم ما سكتوش على كده، ده هم كمان ربطوه ورموه تحت رجلين ام البنت. يعني بجد احلى حاجه عجبتني ان هم ربطوه ورموه تحت رجلين ام البنت. بعد ما رموه تحت رجلين ام البنت من الصدمه ما كانتش عارفه بتعمل ايه. يعني انتوا لو لاحظتوا كده على وش ام البنت، تعالى بسرعه كده برضو نشوف الفيديو دوت. بعد برضو ما الحكومه بتاعت العاشر من رمضان، الرئيس مباحث عاشر من رمضان نزل وقدر الشيطان دوت من ضمن الاهالي ومشي. فخلونا نشوف الفيديو ده سريعا برضو ونرجع مع بعض تاني. الشرطة جت اهي، الشرطة جت اهي، اهي الشرطة جت. الشرطة جت لك، الشرطة جت لك يا حبيبي. ان شاء الله رايح في نصيب وما انتش طالع منها بإذن الله. عشان خاطر البنت الغلبانة دي. اهو يا بيه، اهو يا باشا. اهو. ولا بيموت ولا بيجري له حاجة. ولا جري له حاجة. حضرتك عرض البنت يا عين. اهو. اهو. الله ينور يا باشا. طبعا كلنا شفنا الفيديو مع بعض. ام البنت كانت قاعده وعماله مصدومه من كتر الصدمه، هي مش عارفه هي بتعمل ايه اصلا، وعماله تحط ايديها عليه ومحدش يجي جنبه. الحكومه هي اللي تجيب لي حق بنتي. يعني برضو ربنا يصبرها وربنا معاها في الموقف اللي زي ده. واخيرا طبعا في اشاعات كتيره قوي طلعت على الميديا بتقول ان البنت توفت. لا يا جماعه الحمد لله. يعني في اخباريات تانية بتقول ان البنت لسه كويسه ولحقوها، اتنقلت على المستشفى على طول. في ساعتها على طول طبعا لو لاحظنا في الفيديو بتاع الحكومه وهم بياخدوا الشيطان ده، كان في عربيه اسعاف كانت واقفه، فخدت البنت ولحقوها الحمد لله، والبنت سليمه. وربنا بعت لها النجده اللي لحقتها. يعني ربنا يستر على عيالنا وعلى اعراضنا، ان دي ربنا بعت لها النجده اللي لحقتها، ومش عارفين بكره ايه اللي مستخبي ولا مين تاني ممكن يحصل فيه حاجه زي كده. فبجد يعني انا مصدوم وقلقان وخايف من المجتمع اللي احنا بقينا فيه. فربنا معانا وتولانا. بس مفيش كلام تاني اقدر اقوله اكتر من كده. ويا رب يكون الحلقه عجبتكم وكده قدرت اوصل لكم الصوره زي ما انا شايفها. ربنا يستر علينا. اشوفكم الفيديو الجاي. متنسونيش طبعا بالاشتراك واللايك في القناه. سلام.